السلام عليكم خوتي المغاربه. كل ما عجبوش الثمن ديال المازوت يبارطاجي هذا الفيديو، لحقاش حنا باش يمكن لينا نهبطوا هذا الثمن خصنا نديروا يد في يد ونبارطاجيو ونعموا الفكره ونعموا المعلومه، لحقاش ما يمكنش لينا نحاربوهم كما هما دايرين لينا دابا، متحكمين فينا ومغلين الثمن. السوق العالميه كدير 35 دولار وحنا كنشريو ب 10 دراهم، راه ماشي معقول. ووزير ديال الاسعار كيقول بلا راه ماشي الحكومه اللي مغليه المحروقات، راه كاين لوبيات وكاين المافيات اللي مغليين هذه المحروقات. باش يمكن لينا نحاربوهم ماشي بالطريقه العشوائيه ونقولوا غادي نقاطعوا المازوت ولا نقاطعوا ليسانس، امبوسيبل ومستحيل وسابع المستحيلات. وهذه الطريقه اللي هما كيتعولوا عليها وكيقولوا راه الا داروها ما غاديش تنجح لهم وغادي نبقاو ديما نبيعوا لهم الثمن اللي بغينا، لحقاش ما عندهم كيديروا باش يوقفونا. الى ركزنا مزيان غادي يمكن لنا عندنا الحل وعندنا الساروت باش يمكن لنا نقهروهم بطريقه بسيطه، وما غاديش نوقفوا الاشغال ديالنا والمهام ديالنا والاصفار ديالنا والعمل ديالنا والخدمات ديالنا بطريقه بسيطه كما داروها دول اخرى في اوروبا ونجحت لهم. حنا غادي نجربوها وناجحه 100% الا فكرتوا فيها مزيان ولا ركزتوا مزيان. اختاروا هما شركه وحده، لحقاش هما كيديروا واحد الاجتماع بيناتهم وكيقولوا غادي نزيدوا نطلعوا الثمن. راه ما كيطلعوش هما وحده غطلعوا عاد لا، راه كينسقوا مع بعضياتهم كيقولوا غادي نطلعوا الثمن. اذا حنايا باش يمكن لينا نحاربوهم هما راه عاطين معلومات لبعضياتهم ومتفقين على الثمن فين غيبيعوا، ولا لاحظتي فين ما مشيتي كتصيب ثمن واحد. دوك الشركه الكبيره الام اللي مسيطره وهي اللي كتقترح وهي اللي اغطبوط وهي اللي مغليه ومتحكمه في الشركات الصغار، وهي اللي كتقول لهم خصنا نديروا خصنا نزيدوا هنا وهنا وهنا، وعندها معلومات وعندها معطيات كتقول راه البترول هاش غيطرى فيه وهذا، والسوق المغربيه ها كيف دايره وهذه كيف دايره. دوك يمكن لينا نختاروا شركه وحده وما غنتقداوش من عندها اسبوع على مده اسبوع على 15 يوم، وفي نفس الوقت ما كنوقفوش العمل ديالنا وما كنوقفوش الاسفار ديالنا وكنبقاو مكملين. اذا نشريو من عند جميع الشركات الا نستثني وحده في المغرب كله، وهذيك الشركه ملي كتستثنيها المغاربه كاملين ما يشريوش من عندها الالاف ديال الاطنان والالاف ديال يعني الملايين، معناتها غادي تخسر واحد الميزانيه كبيره. وملي غتخسر كونوا ميقنين بلا راه غتهبط، غتهرس الاتفاق اللي بينها وبين الشركات الاخرين. وهذا الشيء اللي وقع فعلا في دوله اوروبيه وبالضبط في السويد، ووقعت لهم لانهم داروا نفس الطريقه اللي عندنا حنا دابا في المغرب وحاربوهم مواطنين الاذكياء. يعني ممكن نقلوا ولا نحاولوا نستافدوا من الذكاء ومن التطور ديال اوروبا بالايجابي. ما تقولوش لي راه ما نعرفوش نستافدوا من التجربه ديالهم، وكان حنا كل شيء كنقولوا اوروبا اوروبا اوروبا، ولكن ملي كتجي فكره كنقولوا لا ما يمكنش تنجح عندنا. دوك مساله بسيطه، ما تقدرش من عند افريقيا وسالينا، ما تقدرش عند افريقيا مده اسبوع كون ميقني بلا نتيجه ايجابيه ناجحه 100%، وتشوفوا هذيك الساعه واش غادي تنجح العمليه ولا لا. والله يجازيكم بخير. بارطاجيو الفيديو مزيان، بارطاجيو او لا تعليق، واللي ما عجبته الفكره واللي شاف شي حاجه ماشي هي هذيك يعلق علينا، حنا مستعدين نتقبلوا جميع النقد ديالهم. اما هذوك اللي كياخذوا البترول فابور ولا اللي كيبيعوه لينا بهذا الثمن، هذوك النقد ديالهم راه حنا عارفينه وعارفينهم اش غيقولوا. وشكرا، الله يعاونكم.